انا دلوقتي جبت البناطيل بتاعتي وبعملها بطريقه كده ان انا ارولها. بس انا نزلت اتمشى شويه علشان انا متوتره. انتوا مش متخيلين عشان الختم ده يتعمل على الصوره انا طلع عيني بجد. انت قول لي امتى؟ والله العظيم انت مش بتخانق معاك. ايوه امتى يا رب يا سما بقى. ايوه قلت ايه كانت؟ انا دلوقتي بعمل تشيكن للباجز، ربنا يستر الوزن يعدي. ده سير السعاده اللي بيقولوا عليه. بس انا دلوقتي مشاعري يعني 50-50. ازازه ميه ممكن اشربها في التاريخ الواحده ب 30 جنيه. المفروض ان احنا نروح نعمل بوردنج دلوقتي. احنا ابتدينا نتحرك. ديزني كلاسيكس عشان انا طفله. عملنا التيك اوف خلاص الحمد لله. منظر الانوار من السما فوق بجد بجد حسسني قد ايه احنا صغيرين وقد ايه حياتنا صغيره. بجد كان منظر حلو قوي من فوق بجد. انا بحب اكل الطيارات جدا علشان بحب قوي اتفاجئ. يعني بحب اشوف بقى هم هيجيبوا لي ايه واشوف كده، بحب اتفاجئ. صوت الطيارة عالي جدا، لكن هنا انا كنت بقول لكم بصوا درجة الحرارة بره قد ايه. بجد انا عمري ما كنت اتخيل ان درجة الحرارة هتبقى عالية قوي كده، او مش عالية، منخفضة قوي كده. كمان احنا المفروض ناقص لنا ساعة و10 دقايق لحد ما نوصل باذن الله لدبي، وكده هكون اول رحلة طيران. الطيارة كبير جدا. انا حرفيا لابسه بيجامه عشان اعرف انام. بس نايمه في الطياره، لسه في طيارتين جايين لحد ما اوصل. بس الطريق طويل يعني المفروض ان احنا ناقص لنا نص ساعه تقريبا او حاجه زي احنا اهو سيول انشان سي 14. انا وصلت دبي، او احنا وصلنا دبي، واحنا دلوقتي رايحين بقى للفلايت اللي هي المفروض رايحه على سيول. يا جماعه هو في سبا في المطار يعني بجد. احنا دلوقتي قاعدين مستنيين الطياره اللي هنعمل عليها انا ناسيه كل الكلام عشان هموت وانام. اللي هي بقى ان شاء الله هتودينا لسيول. فاحنا بنعمل هي ترانزيت في دبي. مش عارفه لو انا قلت الكلام ده قبل كده، بس تمام يعني. موضوع غريب قوي فرق التوقيت. يعني انا عندي احساس عادي جدا ان الساعه 10 وهي اكشلي الساعه 12 ولا واحدة حاجه كده. انا مش عارفه الساعه كام دلوقتي، 12 ونص تقريبا، وهي في مصر 10 ونص او حاجه زي كده. فانا احساسي عادي ان هي الساعه 10 وبس لنا كل الناس نايمه وكل حاجه فاضيه، فمش عارفه. دي الاسواق الحره بتاعه دبي. انا قلت انا جايباكم في قسم الخمور. انا اسفه جدا. اوه في حاجات مكتوب عليها بالصيني شكلها جامد. بغض النظر، استغفر الله استغفر الله عشان ربنا يكرمنا في السفريه دي سجاير تقريبا. في تمور شكلها كيوت قوي.
مول بالشوكولاتة والكريمة. ده تانك عادي ونيدو عادي جدا. ده نعناع شكله جامد اوي. بصوا السوفينيرز. لا شكلهم حلو اوي. ده الماجنتس. علشان يلزقوا في نفس المكان بالظبط. واو يا جمل. ودول شكلهم تحفة حلوة اوي. انا عايزاهم كلهم دلوقتي حالا لاني ما رحتش دبي، بس انا عايزه السوفينيرز بتاعت دبي. دي حلوة اوي اوي اوي، شبه الشغل بتاع سينا بتاعنا. الذهب شكلهم حلو اوي. ده بقى ممر السعادة الحقيقي اللي رايح كوريا. That removes 99.96% of bacterial germs and dust, and the air is completely changed and with the cleanliness. ده شراب عشان نقلع الجزمة ونلبسه عشان نعرف ننام من النور. 국내 일 방지를 위해 안내 말씀드립니다. 한국으로 입국하는 여행객들은 육류, 소세지 등의 축산식품과 포함된 간식 여행객께서는 가축 사육 축산시설의 도움을 자제해 주시고 وده عشان ما يزعجوناش بنختار واحدة منهم ونحطها على الكرسي. أنا لو نمت يعني هحط دي. أكيد عايز أكل. أنا مش عارفة ده ايه الديوتي فري، مش عارفة بصراحة. شعور التغيير في الضغط لما بنعمل لاندنج أو تيكينج أوف، لما بنعمل هبوط أو لما بنقلع فوق في السماء، في ناس كتير قوي بتخاف منه، بتبقى خايفة من اللحظة دي، بس أنا دي من أمتع اللحظات عندي في الطيارة. كنت بقول ان انا هحاول انام علشان المهزله اللي هتحصل، عشان انا عندي 13 ساعه ترانزيت. بس الانوار اللي في الطياره كانها نجوم، والحمام ده كيوتر اكتر بكتير من التاني. هاي في مراية طويلة كمان مدلعنا يعني. هو طبعا الحمام ضيق جدا، عاملة وايد انجل عشان كده انتوا حاسين انه في مكان يعني، بس لا. تعملوا كليك من هنا علشان تزودوا سعاعات او سخونية المياه. المياه في الطيارة محطوطة في كوبايات زي الزبادي. بس من احلى المياه اللي انا شربتها في حياتي، معرفش ليه. دي وجبة كوري، ده الكيمتشي بتاعهم، وإجاز دي فاكهة عشان نحلي، في كرواسون، وده جوتشوجان. جوتشوجان ده بيست كده حراق، مش عارفة ده ايه، ودي مربى. الحمد لله الطيارة كانت فاضية، فأخدت ال3 كراسي اللي جنب بعض وعملتهم سرير. لسه ناقص ساعتين المفروض. كان إحساس رهيب بجد وأنا بتفرج على السحاب من فوق، كأني في حلم. أنا قررت إن أنا منامش وأقعد أتفرج على السحاب من كتر ما هو كان حلو. بجد منظر من أحلى المناظر اللي ممكن أي حد يشوفها.
مستني واحدة بس اجربها يعني، بس بجد في اختلاف كبير. تقريبا نوع من انواع الحلويات الهندي، شكله حلو قوي. مش عارفه، انا مش قادره اكل خالص خالص بجد. فراخ حقيقة معاها رز. بجد من كتر ما كان المنظر من شباك الطيارة حلو، كان صعبان عليا انام. مكنتش بعمل حاجة غير ان انا عمالة اتفرج بس. هو اللي تحت ده بحر، انا مش عارفة لو انتوا شايفينه. وساعتها قررت ان انا عايزة يكون عندي اليخت بتاعي وامشي في البحر ده براحتي. وبعد كده لما شفت الجزر دي قررت ان انا عايزة يبقى عندي جزيرة بتاعتي. أحلامي بتكبر كل ما فترة الطيارة بتطول. على قمة واحدة من الجبال الخضراء ديت كان في بيت وحاطط شمسية وعايش حياته. بجد أنا قعدت أفكر إن بجد دي هتبقى الحياة اللي أنا بحلم بيها، إن أنا قاعدة على قمة جبل لوحدي ماليش دعوة بأي حد. أنا بحب الناس بس بحب الطبيعة والحيوانات أكتر. أنا أسفة لكل بني آدم بيسمعني، بس بجد يعني مع مرور الوقت بتأكد أكتر. أنا عارفة إن أنا بصور كل إقلاع وكل هبوط، بس أنا بجد بجد بحب اللحظات ديت. وعامة الطيار ده أشطر من الطيار اللي نزلنا دبي، بجد ما حسيتش بالهبوط بتاعه زي التاني. مش وصلنا خالص يعني، لسه في بقى طيارة كمان. هنا هنستنى 13 ساعة بإذن الله. أول ما تخرجوا من المطار بيرحبوا بيكوا بالأكل الكوري. أول ما تخرجوا من الطيارة مش من المطار. الحاجات دي شكلها جامد قوي. يا جماعة عندهم في التويلت اتيكيت بال، I guess ده بيشغل ميوزك عشان تبقوا مستريحين وانتوا في التويلت. انتوا عاملين ايه؟ بحاول اخلص كل الاكل اللي معايا عشان لازم نرميهم، حاجه حزينه جدا. بصوا الفلوس الكوري. شكلها جامد قوي، تحس ان انتوا اغنياء جدا. يعني ورقه فيها 50,000، الورقه ب50,000 و10,000. ملك سيزون عشان يبقى عيش انا كان معايا $1 كده في البيت، كانوا موجودين عندي، فقلت اجيبهم معايا بقى كده وخلاص. قلت مش مهم يعني، عادي خالص محتاجتهم يعني. بس الراجل عظمه. اول ازازه ميه كوري. احنا لازم نقف وقفه عظيمه عند ازازه الميه دي، لان ازازه الميه ديت في ولد كوري هو اللي اداها لنا. المفروض ان هو شغال في يعني حاجات تبع الكورنتين وكده في المطار بتاع سيول. بعد كده قلت له انا عايزه اشرب ميه عشان انا عطشانه قوي، ممكن بس اخرج ثانيه واحده عشان هم لازم بيعملوا فحوصات معينه وكده. راح قال لي احنا عندنا هنا ميه، وراح مدينا ميه. بجد انا مش هنساه ابدا، مش عشان هو كوري وكده وانا عندي نقطه ضعف، لا. علشان هو كان كيوت. I'm waiting for her. هي ايه الضلمة دي؟ في واي فاي لسه؟ مش عارف. بصوا شكل الباص بجد. بصوا الشباك. دي سيول حصل فيه تغييرات. المفروض ان انا كنت هقعد في جيجو، المفروض ان انا كنت هقعد في جيجو مش في سيول، ده كان انا المفروض رايحه، بس حصل تغييرات. هفهمكم بقى لما اوصل ان شاء الله. انا لحد اللحظه دي ما كنتش مستوعبه ان انا فعلا وصلت كوريا، الا لما مشيت في الشوارع بالباص ولقيت اليوفات كلها مكتوبه بالكوري. الشوارع شكلها غريب بجد، شعور غريب قوي قوي بجد. عشان نعرف ندخل كوريا لازم نقعد 14 يوم كورنتين، وبعد كده نتعامل كأننا اشخاص عاديه. المفروض ان احنا كنا نقضي الكورنتين في جيجو، في المكان اصلا اللي انا رايحاه اللي فيه الجامعه بتاعتي، لكن حصل تغييرات ولازم نقضي ليله في سيول ونتاكدوا ان احنا عندنا كورونا ولا لا، بعد كده يسفرونا. فاحنا دلوقتي وصلنا للفندق اللي في سيول اللي احنا هنقضي فيه يوم الكورنتين.